والحمد لله يعني انا حقنت من شهر بالظبط، وجاي النهارده استشاره، وانا بقول للدكتور ان انا رجعت شغلي وسافرت وبتحرك طبيعي جدا. رحت التنميله اللي كنت بحسها في رجليا وبقيت اعمل اي حاجه عادي، ما بقيتش احس الالام اللي كنت بحس بيها في الاول. كان عندي تليف جامد جامد حوالين العمود الفقري، حوالين المسامير، وبقيت مرتاحه والحمد لله. حسيت بفرق والله العظيم بما يرضي الله، يعني لا يقل عن 75 80% بامانه بما يرضي الله. والحمد لله بعد اول حقنه انا استريحت بنسبه كبيره جدا، والحمد لله وجايه اخد الحقنه الثانيه ان شاء الله. اول ما حقنت حقيقه مره واحده عند الدكتور سامي، الالم راح خالص. ابتديت اخد حقن في الركبه، الحمد لله رب العالمين. ابتديت امشي، كنتش بمشي خالص. الحمد لله حقنت رجلي مره ومره تانية وبقيت كويس. لا ما شاء الله، من تاني جلسه بدا التحسن يبان اكتر. وبعدين الحمد لله حقنت اول مره احسن، تاني مره كانت احسن خالص. انا نفسي بقيت مش مصدق ان انا بمشي، وده هيشجعني ان انا احقن الركبه اليمين. والله انا كنت تعبانه وجيت حقنت اول مره، حسيت بارتياح، وثاني مره برضه، والحمد لله والبركه في الدكتور سامي. كل الكلام صح، 2 عليكم و2 علينا واحسن، وبعد 6 اشهر بيكشف ببلاش. انا بوست ايده اقسم بالله كمان مره وقلت له انت شافتني بامر الله.